بالكهرب. يلا اكو كهرب على النار، احنا الكهرب مالتنا على النار. مشتاق الطائلي اختصاص الاكلات الشرقية بكل انواعها. كل يوم بيوم هذا الحوض مالتنا، تعال تفرج، طاف واحد يصفط عليكم ويقول لكم ميت. كل يوم بيوم حي. وعلي والله كملنا غسل السمك وقصيناه، هسه راح نذبه على النار. هذا السمك مالتنا والله يوم بيوم والحسين. الملح مالتنا الخشن الدرجة اولى. عاشتي. طلع السمك لعراويكم الذهب الصافي. صل على محمد وال محمد. هسه مرحلة التحميض. حمض وكل. عندنا هذا الكاري بالقلي، هذا الحلبلاب مالته، امانة الله كله ذبح اليوم. هذا القطان، هذا الشبوط، واعوه، هذا الزوري الزبيدي، هذا قسمي كله مسقوف، واعوه كله مال يوم وامانة الله شغلنا يوم بيوم 6 نفر. وهذا الزبيدي مشتاق الطائي، شو نقدم لحمزة؟ ارقى الخبز الحار. خلي ياكلون. وين صاير؟ الكاظمية، شارع باب المراد، مدخل سوق الخضار.